اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. ميعادنا النهاردة مع سلسلة افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ، واللي ما شافش السلسلة هسيب لكم في وصف الفيديو تحت لينكات ليهم. الحلقات اللي فاتت كانت جميلة جدا. النهاردة بقى ميعادنا مع الجزء الثامن، واللي اول مرة يشوف حلقة في السلسلة دي، الحلقة بتكون عبارة عن 4 افلام جديدة وفيلم كلاسيكي. حلقة النهاردة اخترنا فيها أهم أفلام 2023، اختيارات كلها حلوة واوعى تفوت الحلقة دي. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس معانا النهاردة فيلم من إنتاج 2023، بيحكي عن الولد اليتيم بيتر اللي بيربيه من وهو صغير جندي سابق في الجيش اسمه فيلنا. الجندي اللي اتصاب والإصابة دي سببت له إعاقة في رجله. الجندي ده طول الوقت بيعامل بيتر معاملة عسكرية شديدة جدا، وكأنه عسكري في الجيش، لازم ياكل زي الجيش، لازم يمشي زي الجنود، وانه طول الوقت لازم يعرفه حاجة واحدة بس، ان الحياة صعبة جدا ومليانة مخاطر. بيتر وفيلنا عايشين في مدينة اسمها بلطيز. المدينة دي كانت زمان مدينة هادية وجميلة جدا ومليانة سحر، لكن كل ده اتغير بعد ما الحرب قامت في المدينة دي، ومن بعدها على طول الدنيا مغيمة، حتى أشعة الشمس ما بتظهرش في المدينة، لحد ما هيجي يوم وتظهر في المدينة دي واحدة عرافة. العرافة دي هتغير حياة بيتر، ومش حياة بيتر بس، ده هتغير حياة المدينة كلها. يا ترى بقى ايه اللي هيحصل مع بيتر؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم الروعة ده. It is my destiny. The first impossible task is fight my greatest warrior. Yes! You will fly. Fly? It is impossible. Watch me. This is the best, right? My sister lives. And I will find her. Extraordinary things are possible. If you believe. في المركز الرابع معانا واحد من أجمل الأفلام اللي نزلت في 2023، والفيلم ده رشحوا ناس كتير قوي إنه ممكن ينافس في جوائز الأوسكار السنة دي. بتدور أحداث الفيلم ده في مدينة جديدة، هي مدينة العناصر. مدينة العناصر دي مكونة من عناصر الطبيعة الأربعة، اللي هي المية والنار والهواء والأرض. بيحكي الفيلم بقى عن أسرة البنت النارية أمبر، اللي بتمثل الأسرة المهاجرة في مدينة العناصر، اللي بعد ما أمبر اللي معروف عنها بعصبيتها الشديدة فقدت أعصابها في مرة وهي واقفة في محل بتاع باباها، الموضوع ده اتسبب في أعطال في السباكة. عشان الأعطال دي مش تهدد المحل، لا ده بتهدد مدينة العناصر كلها. عشان يظهر بعد كده وايد، الولد المائي الغني اللي بيمثل الثروة في مدينة العناصر، ويساعدها ان المحل بتاعها ما يتقفلش من إدارة المدينة، عشان تنشأ ما بينهم صداقة. يا ترى بقى الصداقة دي هتتحول لحاجة تانية ولا لأ؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده، اللي لو ما شفتوش ادخل شوفه مش هتندم أبدا. Two kids that are swimming around here somewhere. Orca! Follow! I've been trying to fill my father's shoes, but I never once asked what I wanted to do. Try this. Dad, those are too hot. I love hot food. You see? He likes it. في المركز الثالث معانا فيلم روعة من إنتاج 2022، الفيلم اللي قدر يفوز بجائزة أوسكار أحسن فيلم أنيميشن في حفل جوائز الأوسكار اللي اتعملت أول السنة دي. بيحكي الفيلم عن النجار العجوز مستر جيبتو، اللي كان عايش حياة سعيدة جدا مع ابنه كارلو. كل الوقت كان بيقضيه مع كارلو، وكان دايما كارلو يتعلم من باباه لأنه نفسه يطلع نجار زيه. كل المدينة كانت شايفة إن جيبتو ده هو الشخص المثالي والأب المثالي، لحد ما هيجي يوم وتحصل حادثة في الكنيسة. الحادثة دي هتتسبب في موت كارلو، عشان جيبتو بعد كده الحياة تقف عنده خالص ويفقد كل حاجة في الحياة، لحد ما هيجي يوم ويقرر ان هو يعمل لعبة كده من شجر الصنوبر اللي كان بيحبه ابنه، ويسيب اللعبة دي ويروح ينام.
عشان يصحى يلاقي أغرب حاجة ممكن تحصل في حياته. يا ترى بقى إيه اللي حصل؟ ده اللي هشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Stop that! Don't hurt him anymore! You may have no strength, but I control you. Please bring him back to me. Papa! Pinocchio! Life is such a wonderful gift. في المركز الثاني معانا فيلم الانيميشن اللي اتصدر تصنيف IMDb كأفضل فيلم انيميشن من اول لما اتعمل. فيلم من انتاج 2023 وبتبدأ احداثه باستعراض سريع للي حصل في الجزء الاول واللي اهم حاجة فيه، واللي كانت اهم حاجة فيه هو مايلز موراليس الراجل العنكبوتي الجديد، اللي بعد كده بتنقلنا الاحداث لعالم الارض 16/10 بعد اكتر من سنة على احداث الجزء الاول، وبالاخص في مدينة بروكلين، ونشوف مايلز وهو بيحاول يتأقلم انه الراجل العنكبوت الوحيد اللي موجود في المدينة، ده غير ان هو بيفتقد غوين جدا، ده غير معاناته اصلا مع نفسه عشان يقدر يكون على قد توقعات ابوه وامه فيه، لحد ما هيجي يوم وهو رايح مع ابوه وامه اجتماع المدرسة بتظهر شخصية شريرة جديدة، هي شخصية سبوت. الشخصية دي اللي عندها القدرة انها تعمل ثقب في اي فراغ موجود، واللي عن طريقه هيكتشف مايلز حاجة هتغير كل تفكيره. يا ترى بقى ايه هي الحاجة دي وايه اللي هيحصل مع مايلز؟ ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم الروعة ده. Tell him that he doesn't belong there. You gotta promise, Miles. I promise. Who do you think you are? Really? We are supposed to be the good guys. We are. المركز الاول معانا دايما بنحجزه للفيلم الكلاسيكي، عشان كده احنا النهاردة اخترنا واحد من اجمل افلام الانيميشن في التاريخ. هو الفيلم اللي من انتاج 1994 واللي بتدور احداثه في ارض العزة بعد ولادة الشبل سيمبا، اللي اكيد هيكون خليفة ابوه مفاسا في حكم الغابة. سيمبا اللي كان شايف ان كل الحيوانات في الغابة اهل للثقة، بس للأسف ما كانش يعرف ان في الشر ده موجود بين الناس وبين اقرب الناس ليه كمان، وهو عمه الغيور جدا سكار اللي حلم حياته هو ان يبقى حاكم الغابة دي. وطبعا ولادة سيمبا غيرت كل خططه واحلامه، وده اللي خلى سكار يدبر مؤامرة شريرة جدا عشان يموت بيها الملك مفاسا، وبعد كده يقنع سيمبا ان هو السبب في ده عشان يهرب سيمبا ويسيب الغابة، وبعد كده يقابل هناك في المكان الجديد اللي بيقعد فيه تيمون وبومبا اعز اصحابه ليه، لحد ما هيجي يوم ويقابل سيمبا صديقة قديمة من الغابة. الصديقة دي هتغير كل تفكير سيمبا. يا ترى بقى هي مين وهتقول له ايه عن الغابة؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده، اللي لو ما شفتوش لازم تدخل تشوفه ويستحق يكون معانا النهاردة هو المركز الاول. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.